إخوان، مرحبا بكم على قناة الريس وداسفي. خيرات من مختلف البقاع. العمل ديال البحارة، الحياة ديالهم من وسط البحر. فيديوهات متنوعة ستكون في هذه الحلقة بإذن الله. تابعوا إلى النهاية. من مختلف أنواع الصيد، سواء تعلق الأمر الصيد في أعلى البحار أو الصيد الساحلي أو قوارب الصيد التقليدي، ففرجة ممتعة.